لازم اخلي له حد حتى يبطل هاي الخيانة. انمار عوفني، انفضحنا قدام العالم. وكان مو بعينك؟ قاعد يمك وتبوعين على شخص غيري. من هاللحظة كل شيء بيناتنا انتهى. ما اريد اعرف وحدة مثلك بعد. خلصت؟ متراس البنات قدامي وتباوع عليهن، ما تحس بيه. من صار هذا الموقف قدامك كلش تأثرت وتأذيت. اياي خيانة انمار، شفتها شقد توجع؟ انا اريد رجال بس انا بعيونه، واصلا انا بعد ما اريدك لان كلش تعبتني. لهنا بعد كل شي انتهى، يا الكل مذيني.